اهلا وسهلا ومرحبا بكم في القناة، وصباح الخير وصباح النور وصباح النشاط والسرور. ان شاء الله راكم كلكم بخير وعلى خير يا خاوتي. احنا الجو راهو ممتاز، صحتي مليحة الحمد لله. متوحشتكم، عندي قداه ما درتش معاكم la vidéo. قلت اليوم نخرج الصباح شوية نشم الهواء ونقضي وش ناقصني، لاني راح نقضي رايحة ال marché ومنها نطيب مع بعضانا. donc اليوم vlog تاع البرة وال marché والدار. donc هاني دركا راح ندخل ال marché. دخلت لل marché، دخلت لهنا اسمها البلاصة اسمها الايكا. نسحق راني شوية فواكه صراحة، ناقصني الفواكه ونقصتني الجرانولا. هزيت دلاعه، هزيت شوية نكتارين، ما نعرف كيف دخلت لي ديك القشرة تاع البصل في القفه. هادون en même temps نقول لكم واش كاين واش ما كاينش في ال marché وتشوفوا مع بعضنا les prix. هادوما les fruits de passion، قال لك يا سيدي 3 ب 35 كرونه. هذا البروكلو فيه عرض ودوك ندي واحدة. البروكولي تنسحقوا صراحة، البروكلو نحبو نموت عليه surtout مقلي، j'aime bien. donc ندي واحدة بروكلو ونشوفوا واش نشريو. الاسعار هاك وهاك، ساعة ساعة هكا نطيحوا في العروض، وساعات ça dépend الاسعار كل مرة وكيف معاه. ربي ما يجيب لنا الرزق ان شاء الله ويعطينا الخير. هو من جهة كاين الخير، كل خير موجود وانت وجيبك. هذه هي خاوتي. هنا وش كاين؟ قال لك كاين الخضر كل، الفلفل كيف كيف طالع السعر تاع الفلفل ديما طالع. لهنا ما فهمتش علاه الفلفل الحلو طالع. Par contre الفواكه les prix تاعها طايحين، كيما هنا التفاح ب 16 كرونه، ساعات يوصل حتى ل 10 كرونات. يعني الفواكه abordables صراحة، بصح الخضرة غالية ما فهمتش علاه. لهنا noix de coco، كيما نشوفها في الكوميكات donc فيها ثلاثة بعد باش احنا ندي noix de coco. ما عنديش فيه حاجة صراحة noix de coco، je crois شريت واحد بالك واحد ملي جيت انا 5 مرات شريت، ما عنديش فيه حاجة ياسر noix de coco. البصل كيف كيف لهنا يسمى غالي. كاين تشينا ملاح، تشينا سعرها مليح 22 كرونة للكيلو. والمندرينة aussi، المندرينة دي تهبل، مندرينة on dirait تاع داك الشتا العزيز، donc bonne qualité. هذا الزنجبيل ب15 كرونة القطعة مش الكيلو. هذا الفراولة ب70 كرونة، تسمى شوية غالية، تسمى شوية غالية. مش لهنا، لهنا فضت داوهم الكل، ما خلاو حتى شي. كي تعود حاجة ب20 كرون ام يديوها، ما يخليوهاش فرغت خلاص نادق. كانوا حاطين لنا des fruits كيف كيف راحوا طاروا بهم. المفيدة خاوتي نكمل الجولة تاعي. وقلت لكم نسحق الجرانولا تاني، فضلت لي اني نفطر بها الصباح. نشوف النوعية اللي ملفه نداها، ما نعرف نلقى ولا لا. كيف كيف الجرانولا ما غيروش اسعار، يعني الجرانولا مليحة السعر تاعها. انا ملفه ندي هادي ال rose اللي معمره بالفراوله، فيها الفواكه الحمر الكل، كاين الفراوله، كاين فيها ديك لاني انا ديما نحتاج لاي حاجة فيها الحاجة اللي تطلع الحديد voilà. Donc ندي باطه من هذه الحمراء، هذه اللي ملفه بها وسعرها معقول، دير 45، الاخرين يديروا بين 60 65. داروا في عرض aussi في الفرماج وفي ال saumon. فرماج الصراحة شوفوا قد ما هذه القطعة كاملة، لأن لهنا الفراميجة غالية باش نتفاهموا. القطعة هذه دير je crois 80 كرونة، يعني 79 كرونة، 80 كرونة تسمى مليحة. سوا لهنا الفرماج يعيطوا له ال ost. روحت للدار خويتكم، راح نطيب الشخشوخة، راح نطيب شخشوخة. اللحم pourtant جبدته قبل ما نخرج من ال congélateur، حنا نشريو هاك مقصوص ساجي قطع قطع. حطيت في الكوكوطة تاعي راح نديرها حمراء، شخشوخة عنابية نديرها حمراء الله الله. حطيت البصل، حطيت شوية هكا توم، ما نكترش انا التوم في الشخشوخه. حطيت شوية زيت لان اللحم مشحم، حطيت exactement 3 مغارف زيت، القرفه، الفلفل الكحل، المعكر، الطماطم، الملح. فكروا معايا les épices. حطيت المعكر حلو وحطيت المعكر حار، الفلفل الكحل، شوية زنجبيل وشوية كركم. الكركم ديما نحط هكا ديما تعطيني النكهة ملاح وما يغلبليش على الطعم صراحة. حطيت شوية طماطم وشوية هريس. هنا الشخشوخه تاعي راني كنت مخبيتها لانها يابسة شوية. استعملت شوية للعيد وشوية الطرف اللي قاعد نستعمله دركا. نخليها على الجنب ننفضها مليح. لهنا قليت اللحم، مرقت بشوية خلاص تاع الماء، شوية خلاص، وقليت اللحمة تاعي قليتهم مليح. ومن بعد باش نزيد نعاود نمرق، اكيد فورتها. بديت نفور حطيت الماء من الجهة الاخرى، donc حطيت الشخشوخه تاعي تفور. نقفل على كوكوط تاعي حتى يطيبوا، يبدا مش يطيبوا حتى يدخل لهم شوية هكا الطياب شوية بركة. وحطيت الحمص تاعي، وهنا راح نمرق ونقفل على cocotte bien ونخليها تطيب على راحتها. كي تفورت لي التفويره الاولى، هاني جبت هنا الشخشوخه تاع الضفر. المرة الاولى راني ما درت لها والو à part شوية خلاص تاع زيت، ودركا فورت التفويره الاولى ومرقتها وراح نحطها الثانية، وبعد جمرت ومباشرة هاي النتيجة. ان شاء الله تكون عجبتكم، تاكلوا بالصحة والهنا. فيديو سريع خفيف ظريف، اتهلاو في رواحكم وان شاء الله يومكم مبروك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.